شيء افرجك على حاجة. يلا. عم حاول اعمل اشياء جديدة بحياتي. موضوع كتير صعب، حاس بالعزلة. قررت ببساطة اني افتح الكاميرا واحكي. يمكن بيوم من الايام هذا الفيديو بينشاف من كتير ناس او يمكن ما ينشاف. كتير عبالي انجح بموسيقتي. okay، ما بقدر اشوفه كامل 100%، ما بحب شوف حالي مكسور هيك. كنت انا عم صور هذا الفيديو لحالي الجديد اللي حيكون فنان مصنف ومكسر الدنيا بالعالم العربي. تقول ايه لنفسك؟ قبضاي ورجال، وقفت على أهم المسارح بالعالم العربي، أخذت أهم جوائز الموسيقية بالعالم العربي، كسرت أول رقم قياسي بتاريخ سوريا، وهلأ كسرت رقم قياسي جديد ب The Voice Kids كأصغر مدرب بتاريخ الوطن العربي. في واحد في مكان ما في من الدنيا برضه حابس نفسه في اوضته، تقول له ايه؟ ما تآمن بكلام حدا ولا تصدق بكلام حدا غير الكلام اللي عم بدور جوا راسك. الحلم يلي انت حاسس انك بتحققه، آمن بحالك بتوصل.